ست وداد، شلون استعداداتكم للعام الدراسي الجديد؟ على اتم استعداد عيوني استاذ، مستعد اربي اجيال، مستعدة ارتقي بالتعليم، ومستعدة افرك حلوك. طيب، شلون استقبلتوا الطلاب اول يوم دوام؟ بطق الاصبعتين والرقبة وهز الاشتافي. شلون استقبلتهم استاذ؟ صباح الخير، صباح النور، عوده ميمونة، وشد دروسكم يا قرعان. زين ست، قررتوا شنو حيكون الزي المدرسي هاي السنة؟ اسود، ابيض، نيلي، رصاصي، واللي تخالف علقها بمكان العلم يوم الخميس والقي بها خطاب يبدي بسورة الفاتحة. ست، هم يوجد نشاطات لا صفيه للطلاب هاي السنة؟ اكيد، عندنا غسل الساحات، جلف الحمامات، تسعيف الصفوف، صبغ الحياطين، دق نشاطات هاي السنة كلها لا صفيه. طيب ست، شنو رايك بالكادر التعليمي او التدريسي بمدرستك؟ نخبة راقية ولله الحمد من الأساتذة والأستاذات، بس قعدات الإدارة أو درسي ودرسك وهذا مو إلي، ما أحبها. ريوقات وشايات من الصباحيات ما أريد، ابلع عن ريوق بيوت شنو تعالن يمي. حبالة وإجايز أمومة مو بمدرستي، اللي تجيني حاملة حملها ورقة نقلها. واخيرا ست وداد، شنو توجهين كلمة لاولياء الامور؟ أولياء الأمور، حاولوا تتولون الأمور شوية، لين إذا أنا توليتها أحرق الصوبين، وأني ست وداد أرد المال رداد.